السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هاي صحتك يا بشار. لعنة الله عليك وعلى حزب الشيطان وعلى إيران وعلى روسيا. الله أكبر. حياك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. القصف هيك عندكم على طول؟ قصف على طول، هذا القصف على طول شغال على المنطقة هاي. إن شاء الله بدنا نحرق بيوتهم مثل ما حرقوا بيوتنا. إن شاء الله. شايف على العصا شو نسوي؟ خربوا بيوتنا، الله يخرب بيتهم يا عمي. الله أكبر، الله أكبر. بالدقيقة بتنزل 2000 قذيفة، دقيقة بس. قد صار لكم على الحال هذا؟ صرنا 5 أشهر على الحال. 5 أشهر؟ 5 أشهر على الحال. طيب بالضيعة ما لقيت ولا واحد مدني؟ كلها هجت، كلها هجت، ما ضل حدا. من كم؟ اللي مات مات من 5 أشهر هالعكي. ما حد بالضيعة، الضيعة مهجورة. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. إن الدول العربية والأجنبية تطلع بهالموضوع وتشوف هالوضع هذا، ما في حياة لمن تنادي. كل مين ربي أسألك نفسي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله عليك يا بشار، الله عليك يا بشار.